السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير هانين. المهم الخوت، اخر فيديو كنت قلت لكم غادي ندير لكم فيديو على كيفاش دير réservation ديال l'hôtel، يعني فابور ديرها غير بوحدك بلا ما تحتاج اي شيء، بلا ما تحتاج ديرها في l'agence ولا يقول لك l'agence بحال عطيني 200 درهم ولا عطيني 120 درهم ولا شي حاجة باش نديرها لك، تقدر ديرها غير راسك. المهم الخوت، كيف قلت لكم ندخلوا لجوجل، ندخلوا لل site ديال Booking. Booking هذا معروف عالمي ديال les hôtels، l'occasion ديال الطوموبيلات، شحال من حاجة. نديرو recherche Booking.com، ندخلوا ليه ال site officiel ديالو هو هذا. مثلا انت قطعتي الطيار ديالك لاسطنبول، ها réservation، هاد réservation اللي طلبوا لك في l'hôtel غادي هاد طلبوها لك في هذاك في المطار. انت خاصك دير فيها انك غادي تمشي لاسطنبول، هي هادي اسطنبول. مثلا غادي تمشي نهار 13، تمشي نهار 13 ياك، هي الاولى. دير شي اسطنبول région de Marmara Turquie، Turquie ها هي fermé. دير هنا من هنا لهنا بحال من 13 ل 6، من 13 ل 6 ولا من 13 ل 13، من 13 ل 12. هيا درت شي 28 يوم، حيت في Booking ما يمكنش لك دير 3 شهور ولا 4 شهور، كدير لك غير شهر واحد، 28 ليلة. ها هي لتحت هنايا، ودير fermé. Adultes يعني البالغين كاين غير واحد، ما ديروش غير واحد. Les enfants les chambres، les chambres غدير غير وحده عندك، غادي تاخد غير وحده صافي. Je voyage pour le travail، يعني انا غادي نمشي على قبل الخدمة. انت اصلا قال لي غادي سياحة، بلا ما دير على حساب الخدمة هادي، قبل ما تكروشيها ودير la recherche. قبل ما نختارو هاد ال chambre ات غادي ها هي بحال مثلا في الاولانية، يعني غادي تاخد، يعني انت غادي ديرها غير وهمية المرة الاولى. كاين filtre، filtre ها هي كدير pas de prépaiement، يعني بلا ما ندفع المرة الاولى، يعني تنوصل غادي ندفع. ها هي كيطلعوا لك كاع les chambres اللي كيقول لك انك تقدر تدفع حتى تقرر حتى توصل. مثلا ها هي الاولانية هي هذه، ندخلوا ليها réserver pour 28 nuits، هي هذه، نديرو réserver. شوفوا اللي تقدر تناسبنا، مثلا هذه تقدر تناسبنا normal، اصلا غادي ديرها غير وهمية. نحيدو ديال الجوج ونديرو ديال الواحد، يعني عندي غير بوحدي. Étape suivante. مثلا في هادي السمية، دير السمية ديالك، الكنية ديالك اللي ديرها في ال réservation ديال الطيارة. l'email، دير l'email صحيح، انا ندير لكم l'email صحيح باش ندير لكم l'email صحيح باش تشوفوا réservation كيفاش كتوصل في l'email. مثلا ندخلو دابا نديرو Morocco، Morocco ديال نديرو ال Morocco هنايا، Maroc، نديرو نمرة التليفون ديالنا ويجوز صافي. دير واحد هنايا، je ne sais pas، يعني قال لك ما عرفتش الوقت اللي غادي توصل فيه، دير انت je ne sais pas، يعني ما عرفتش. Voyager pour le travail، يعني قال لك واش غادي على حساب الخدمة؟ لا، ما غاديش على حساب الخدمة. Demande spéciale، يعني قال لك واش شنو تقدر تطلب منا، يعني واش تقدر تطلب منا شي حاجة نوجدو لك عشاء، نوجدو لك غدا، يعني تبغي شي حاجة نديروها لك، حتى ما كاين les dernières étapes. المهم الايميل غادي يكون تحت، veuillez vérifier votre adresse email، يعني هاد الايميل هذا غادي يوصلك فيه واحد، يعني اش قلت لك، اللي يوصلك فيه واحد هذاك ال réservation ديالك. هاي à la dernière étape ونمشيو. المهم الخوت كتخرجوا من Booking، كتدخلوا للايميل، كتلقاها وصلاتك هنايا. تلقاها وصلاتك هنا في Booking. نوريكم واحد المثال عندي هنايا Booking، تاكيد، يعني دينا واحد الفندق، ها هي. كيقول لك هذا كان عندي قديم، انا كنت درت وانا لي انا فاش كنت باغي نطلع. كيقول لك شكرا، تم تاكيد حجزك في فندق مدينة ماربيا. ها هي، تم تاكيد حجزك في اسطنبول. وشنو كدير انت فاش كيوصلك داك الايميل؟ شنو كدير؟ كتهبط لهادي، ها هي هادي، وحصل على النسخة المطبوعة. وحصل على النسخة المطبوعة، كتدخل لها normal بحال هكا. كيف كتدخل لهنا كتطلع لك واحد اللعبة هنايا، يعني ورقة بحال الورقة، كتطبعها. كيف كتطبعها كتدخلك لواحد ال site، كتعطيك واحد الورقة، ديك الورقة كدير مول السيبر يخرجها لك normal. هذيك هي ال réservation. من الاحسن تخرجها كيف قلت لك، تخرج النسخة ديالك couleur، تخرجها بالالوان حتى ليك. وهي normalement في المطار ما يطلبوش منك ال réservation، ما طلبوش في المطار ال réservation كاع، ما كاينش اللي يسولني عليها. كيسولك على ال ticket صافي، كتعطيهم ال ticket، ويسولك على الفلوس اللي غادي يدي معاك، كتعطيهم واحد ال reçu. اللي بغى يدي معاه الفلوس بحال غادي يدي معاه شي 300 اورو، 400 اورو، 500 اورو، هي normalement الحد ديالك 500 اورو في المطار. ما علينا، كتمشي لهذاك، تمشي للبنكه، تصرف الفلوس اللي عندك. ملي صرفهم لي يقول عطيني ال reçu، ال reçu كتاخدي كدي معاك المطار، كتقول لهم ها باش صرفت الفلوس صافي، كيشوفو كيطبعوا لك، كيطبع لك ال reçu هو كيقول لك دوز عادي. هادشي اللي كاين الخوت. المهم هذا هو الفيديو اللي كنت لكم على ال réservation ديال l'hôtel. ان شاء الله يكون خير، ما تفقدش الامل اخويا، كلشي ساهل، حتى شي حاجة ما صعيبة. هاد الرحلة الخوت ساهله وفي نفس الوقت صعيبة، ماشي شي حاجة اللي غتخلعك. وكيف قلت لكم الخوت، ربي يدير لي فيها الخير وان شاء الله ما يكون غير الخير. كان معكم الزموري في الغربة، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. الا كنت ان شاء الله الفيديو الجاي نقدر نديرو على Maps.me، كيفاش تستخدم Maps.me، ومن بعدها نبدا في القصة. المهم نوريكم الاولويات بعدا، اولويات باش تعرف تخدم بال Maps.me، تخدم بزاف الحوايج ان شاء الله. من بعد غادي نبدا لكم في القصة. يلا الخوت، تهلاو ليا في الراس، الله يعاونكم.